الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد معاشر المسلمين صح رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال من أصبح منكم آمنا في سره معافى في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. نعم عباد الله، حديث عظيم من أحاديث نبينا الكريم
ولهذا من أعظم المهمات وأكد الأمور الواجبات أن يكون من ولي أمر الإسلام أن يقوم بحفظ أولياءهم وأن يحفظ عليهم أمر دينهم وأمر دنياهم. والله جل وعلا قد شرع في كتابه وفيما أنزله على رسوله صلى الله عليه وسلم قد أوحى إلى نبيه صلى الله عليه وسلم بما يتحقق به الأمن، وأول ذلك وأعظمه وأكبره توحيده جل وعلا. قال سبحانه وتعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. لما نزلت هذه الآية شق الأمر على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاءوا إليه وقالوا: يا رسول الله، أينا لم يظلم نفسه؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الظلم الذي تذهبون إليه، أي ظلم العبد لنفسه. أما سمعتم قول لقمان وهو يقول له: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. فالمراد الأمن في هذه الآية الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. المراد بالظلم في هذه الآية الشرك، فمن سلم من الشرك وحقق التوحيد لله جل وعلا حصل له الأمن التام والاهتداء التام في هذه الدنيا والآخرة. كذلك عباد الله، من أعظم ما يكون للأمن مما يقوم به ولي أمر المسلمين إقامة حدود الله جل وعلا. فالله سبحانه وتعالى قد حد حدودا بينها جل وعلا في كتابه وفيما أنزله على رسوله صلى الله عليه وسلم. فمتى ما قام ولي أمر المسلمين بإقامة حدود رب العالمين حصل الأمن للناس في حياتهم الدنيا. ولهذا عباد الله، إقامة الحدود فيها من الأجر وفيها من الثواب عند رب العالمين الشيء الكثير. قال النبي صلى الله عليه وسلم مرغبا في ذلك وحاثا على إقامة هذا الأمر: لحد يقام أحق من أن تمطروا 40 ليلة. تأمل رعاك الله إلى تلك الأرض التي أجابت، كم هي بحاجة إلى ذلك الماء الذي ينزل من السماء حتى ينتفع به. إقامة حد من حدود الله جل وعلا خير من أن يقال العباد 40 سنة. بهذا عباد الله، بهذا وبما تقدم قبل ذلك وغيره يكون الأمن ويتحقق للعبد في هذه الحياة. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والذكر والحكمة. قد قلت ما قلت، إن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني ومن الشيطان، وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله معاشر المسلمين بفضل الله جل وعلا وعظيم منته. أمكن لهذه البلاد المباركة ولحكامها أمكن لهم إقامة شرع الله جل وعلا في هذه الأرض. ففي هذا الأسبوع الذي مضى قد أقيم حد في شرق هذه البلاد وفي غربها في حق الدين. قد تجاوز أمر الله جل وعلا وتعدى حدود الله
من النعم العظيمة التي تستوجب من الواحد من الشكر. وهذا عباد الله مما تستجلب به الخيرات وتنزل به البركات من فاضل الأرض والسماوات، وبه يقام الأمر ويتحقق الأمن من أصبح منكم آمنا في سبيله. فبهذا عباد الله يصبح الواحد منا ليس ثم خوف على نفسه ولا على ولده واحده وزوجه ولا على ماله ولا على ماله ولا على أولاده. بهذا عباد الله يتحقق الأمن بإقامة شرع الله جل وعلا في عباده. ألا صلوا وسلموا على من أمركم ربكم بالصلاة عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء النبيين الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض عن الصحابة الكرام، وارض عن من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحمي حوزة الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، واصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم وفق ولي أمرنا بما تحبه وترضاه، اللهم سدده في أقواله وأعماله يا رب العالمين. اللهم آمن المسلمين في أوطانهم، واصلح ولاة أمورهم لتحكيم شرعك وعمل بكتابك وبسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونستعيذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين ممن مات على الإسلام يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اصلح أزواجنا وذريتنا يا رب العالمين. اللهم رد على قلوب جنودنا البواسل، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم ثبتهم يا رب العالمين. اللهم سدد رميهم وانصرهم نصرا عزيزا واسعا عاجلا غير عاجل يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف
الله. نعم. سمع الله لمن حمده. ربنا الله أكبر. الله أكبر. الله. الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سمع الله لمن حمده. ربنا الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الصلاة. إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله. الله استغفر الله اللهم اللهم السلام تعالى